ايوا خواتاتي كي دايرين؟ بصباح انا خملت هاد الضرب الاعصاب، وحق الله العظيم الا حيت هاد الزربيه كرمتها. ايوا واش غنقول لكم الغزالات ديالي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. الحمد لله الحمد لله، دعواتكم ها انتوما. شوفوا البرهان. اختي مصباح حيدي راه تنصور. ها انتوما كنديروا السينتات البنات. شتيو؟ ها انتوما يا خواتاتي شوفوا. جات واحد اختي جايبه لنا السينتات، جايبه قلت لها عاوش ميليه راها مربوعه. ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي يا ربي يا ربي ديروا يا النية، ربي. ديروا النية. ديروا النية وديروا النية. حكيم زياش لابس لينا 22، يعني 22. المونديال ديال 2022 ديالنا ديالنا والله ما راه كنتجرأ. والله الحباب ديالي ما نكذبش عليكم. لا يد لا رجل، وخليها على الله، خليها على الله. ربي بقاو لي هذوك المخاد غادي نقادهم انايا، واخا تنقاد البنات. عندي واحد البنات، ها انتم السينتات شوفوا. شوف ولا وريتهم، ها انتوما ويلي قلت لهم انايا، قلت لها ديري لي بالصباغه باش ما تحيدش، وديروا الفال البنات، الفال ولا بدا، والدعاء الدعاء الدعاء. اللهم صل عليك يا رسول الله، اجاه النبي صليو عليه. شوفوا البنات الحباب ديالي، الحباب ديالي، يا ربي يا ربي تنصرنا، يا ربي تنصرنا. باش كنفخوها. سيري ها لا لا بنتي بزاف عليك، راه ايوا دابا وحنا نفخو في هاد اختي مسكينه البارح والبارح بايته مع الصحافه. حيدا مري ودابا انت طالعه فوق الزربيه هزيهم. البارح بايته مع الصحافه كيديروا معاها السجواب، ودابا شوفوا قالت لك ما انا ناعسه ما انا فايقه. يا ويلي بنادم تسلسع. لا لا انا البارح ما نعش، انا البارح فوسط التيران مع اللاعبين. ودابا شوفوا يعني ما عقلش. الروح الدم. ما هذوك مساكن كيقراو داك شي صورات وشي دعوات في الحج، العيالات كيديروا العمره والدعوات في الحج، وبكيت بدون شعور. اللحم ديالك تيتبوش واش الناس تيديروا العمره وكيدعيو المغرب ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يا ربي يا ربي يا ربي. وهاد الشتا اللي كطيح من السماء كل قطره بالدعوات، يا ربي تنصرنا يا ربي تنصرنا يا ربي تنصرنا يا ربي تنصرنا يا الحباب ديالي. انا بغيت نشارك معكم واحد الدواء ديال البرد، انا غنوض دابا نديرو غزال. انا شفتو درتو واحد الفلبينيه وقلت نشاركو مع الحباب ديالي، وغنديرو نيت بنتي كتكحب بيتها الليل كامل وهي كتجيف. قلت غنديرو باش من هنا للعشيه ان شاء الله نعطيه ليها بحال السيرو. هنا معاكم. ايه حلاوله شوفوا يا حمراء حلاوله شو الشتاوي. تيك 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 شوف تيك النفاخات تيك عسكتو تيك يا تيك. البنات. يا ربي بعد هاد القطرات اللي كتهبط من السما ديال الشتاء. تنصرنا النصر يا صوت ربي. الاطلس اسود الاطلس يا ربي تفرحنا يا ربي يا ربي. كيف ما ربي رحمنا بهاد الشتاء هادي. نصرنا على النصارى. اويليك طاروا لي النفاقات. والحمد لله الحمد لله. الشتاء الرعد رانا خرجت نصور صحابني كاين ساعه سكت. شوفوا ما شاء الله خيرات ربي. الليمون المنظرين الخيرات موجودين، والله يفرحنا يا ربي. دعيو معنا يا الحباب، وتحياتي لخوتي المغاربه داخل الوطن خارج الوطن وجميع الدول الاسلاميه وحتى الاجانب، كل شيء اللي في الصف ديالنا. ودعواتكم لمغربنا الحبيب. الله ينصر سيدنا، والله يطول عمره، والله يشافيه ويخليه لينا تاج فوق راسنا، ويحفظ مغربنا الحبيب. يا ربي تنصرنا يا ربي تنصرنا
ايوا الحباب ديالي، اش غنقول لكم، وتحياتي لكم كاملين، وتحياتي لجميع القنوات الجداد والقدام، وكنبغيكم بزاف، والله يوفق الجميع، الله يوفق الجميع. ايوا ها نتوما الحباب ديالي، ها شتيو، ها نتوما، ها نتوما يا الحباب ديالي الشتيوه. شوف انا كنخرج ما كنهز لا مضل لا والو، نكذب عليكم. يلا الى الامام. نتوما البنات تاخذوا هاد اللفته، ها هي غسلتها، ها هي اللفت، هاد اللفت هذا تحيدوا لها الطربوش، بسم الله. غزاله غزاله يا البنات، انايا كنت كندير اللفت الاخر، تخوروا ليها هاد الداخل ديالها. انا كنت ندير اللفت الابيض، وكان نحكو، ملي كنحكو البنات كندير ليه السكر كلاصي، وكنخليه حتى تيطلق داك الماء ديالو مزيان، رائع رائع. كاع اللفت كله، اللفت المحفور، اي لفت اي لفت اي لفت مزيان البرد، اي لفت. شتي البنات، هاد الباب هاد الدخلانيه وما نفرطش فيها. هانتوما البنات شوف، شتيو الحبيبات ديالي، لكم البنات تحيدوا لي هذيك البابه ديالها مزيان، نجربوها البنات، رائعه رائعه. هانتوما شتيو البنات، هي خوقتها من الداخل. تاخذوا سكر سنيده ولا سكر كلاصي ولا العسل، الا عندكم العسل الحر هانتوما، عندكم العسل الحر. شتيو هانتوما، انا عمرت هذه اللفته، شتيو اللفته، وتشدوها البنات، وتشدوا لها داك الطربوش ديالها، ونسد عليها ونخليها شي بليصه هكذا، نديروها فشي طبيسيل وخليوها على جنب. خليوها حتى تطلق داك السيرو ديالها. ما شاء الله ما شاء الله الرعد. شتي البنات هانتوما، ونخليوها في العشيه غادي تطلق ديك الماء ديالها، وشدوه وديروه خولوا في شي كاس وعطيوهم معلقه كبيره، والوليدات الصغار عطيوهم معلقه صغيره، واخا تعطيوهم كبيره ما عندها ما غدير ليه، فهمتوا؟ ما عندها ما غدير، راه اللفت ما اللفت اش يدير، بالعكس اللفت راه فيه بزاف ديال الدواء. وهذا ما كان الحباب ديالي، والله يوفقنا والله يعاوننا والله ينصرنا والله يبعد علينا شر الخلق وعينين بونا ادم، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، يوقف علامنا في قد ما في هاد النهار العزيز عند الله، والله يعاون الفريق الوطني والله ينصر، وتهز الرايه المغربيه ديالنا في العالم. ايوا خوتي راه شاداني الخلعه، وسمحوا لي راه بديت ندخل ونخرج في الهضره، ما بقيت حتى جمله مفيده كنقولها مقاده. وحق الله العظيم جاب الله طيبت ليهم الحمص. هانتوما الحمد لله، الحاجه الوحيده اللي ما كنعبش عليها ما شاء الله ما شاء الله ها هو الحمص. هانتوما فركتو انا والوالده ودرتو، كنت غنديرو بالعناك
ما درت فيه لا لحم لا والو. الحق كيجي ما شاء الله، على الحمص والقزبر والمعدنوس والثومه والمطيشه والعطريه، وكندير واحد شويه د القرفه، ولا نديرو 2 عويدات د القرفه واعر. يلاه بسلامه عليكم البنات.